غالي، ما كاش تشري كاع، تشري الى عندك فوق 250 260 تشري، الى عندك قل تشري غير صبيغه، تشري غير صبيغه وتخليك في الطريق، ما كان والو. اطوسيات تاليه تقول له، يقول لك 160 170 150، سنبل 160 170، ما تشريكش 120 ولا 130، ما تشريلكش، ما تركبش كاش. 200 وما يشري يقول. 200 وما يدير والو دروك، ما غالي الشيء، تكلف قوي كاع، والسوق تبلوكا parce que كي غلا بزاف، طلع بزاف، غير اللي يجي يشري يشوف بعينيه ويروح ما يشريش. تروح تشري عطوس انت يفوت عليك شي يديك الريح تخلصها ب 160 مليون، ولا يديك شي الا فات عليك شي روحت الا كان يمشي 200.